السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة بقى مع اللحمة الستيك المدخنة أو لحمة العيد. معكم شروق من قناة يوميات مطبخ شيرو. لو أول مرة تشوفوني أتمنى تشتركوا في القناة. معايا شرايح من اللحمة الستيك وبتكون مدقوقة، أو ممكن طبعا إحنا نجيبها وندقها في البيت بالمدق بتاع المطبخ. معايا طبعا بصل مفروم أنا مفرزاه، ومعايا معلقة ونص من السبع بهارات، فلفل أسمر وملح. يلا بقى نفك كده البصل بتاعنا دوت، ونبدأ كده نقلبه علشان السوائل بتاعته هي ديت اللي هتخلط لي البهار. انزل بقى بالبهار عليها واقلب كل الحاجات على بعضها كويس جدا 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 لحد ما اتاكد ان البصل شرب كل البهارات والملح والفلفل. انزل بيها بقى على اللحمه بتاعتي وابدا كده اتاكد ان كل الكميه بتاعتي نزلت، لان كل ما تبقى تتبيله اكتر كل ما تبقى اللحمه طعمها احلى. هبدأ أمسك كل قطعة من اللحمة كده وأبدأ أفرك فيها جوه البصل والبهارات بتاعتي. ومهمة جدا حكاية الدعك دي يا جماعة، لأن دي اللي بتخلي اللحمة بتاعتي تتسوى كويس قوي، وبتخلي الألياف بتاعت اللحمة ما تبقاش ناشفة وتستوي بسرعة جدا جدا جدا. دعكناها كويس بقى ونتأكد ان كل قطعة او شريحة من الشرايح، لان هي بتبقى ملزقة ببعضها، وصل لها التتبيلة. هنسيبها على جنب كده شوية لحد ما نجيب بقى المكون الرئيسي بتاعي وهو الليمون. هستخدم حوالي 4 ليمونات صغننين، اخد العصير بتاعهم او ليمونتين كبار. هعصر بقى كل كمية الليمون بتاعي. الليمون طبعا يا جماعة من الحمضيات، فهو بيساعد على التسوية برضو السريعة للحمة، وبيخلي الألياف بتاعتها أو الفتل بتاعتها تبقى طرية جدا. هنعصر زي ما انتم شايفين كل الكمية بتاعتنا كده. وطبعا ممكن التتبيلة ديت للحمة نعملها من اليوم اللي قبلها ونغلفها بسلوفان ونعينها في التلاجة. هنجيب بقى طاسة تكون مسطحة كبيرة ونحط فيها شوية من الزيت، زيت دوار شمس، زيت أي نوع زيت، بس يعني مش هنستخدم هنا زيت زيتون. هنستخدم لا إما دوار شمس لا إما زيت ذرة. ونبدأ نوزع كده معلقتين الزيت دول على الطاسة كلها. وأول ما يسخن الزيت بتاعي أكون مطلعة اللحمة بتاعتي، وأبدأ بقى أفرد القطع بتاعتي بتاعت اللحمة في الطاسة بتاعتي، بحيث ان اللحمة كلها تتسوى في نفس الوقت، نفس التسوية. يعني ما ينفعش نحط قطعة فوق بعضها ولا نخلي اللحمة متنية، لازم تكون مفرودة كويس جدا في الطاسة. طبعا على حسب حجم الطاسة، على حسب الكمية اللي احنا هنحطها. هنبدأ كده نتاخر، هي أصلا أول ما بتبدأ تتحط بتبدأ تكش شوية، فبتوسع مكان لعدد أكبر. خلصناها خلاص على أول جنب وبدأت تصفر كده شوية وتغمق. قلبناها على الناحية التانية. هنحط برضو زي ما اتفقنا بقية الكمية بتاعتنا بنفس الطريقة عادي، يعني زي ما انتم شايفين الحجم بتاعها بدأ يقل، وأقوم حاطة قطعة كمان وأقلبها بنفس النظام. خلصنا بقى يا جماعة كل الكمية. في الوقت دوت حطيت كل بقية اللحمة فوق بعضها، اللي بخلصه بشيله في طبق وهكذا لحد ما كل اللحمة حطيتها بقى فوق بعضها تاني، رجعتها للطاسة كلها. وهنجيب قطع من الفويل ونحط فيها فحمة متولعة. والطريقة دي بقى بتعمل تدخينة رائعة، أكن اللحمة متسوية على الفحم، بس الطعم خطير وطري جدا جدا جدا، مش ناسف زي تنشيفة اللحمة اللي على الفحم. هننزل بقى بالزيت ونقفل عليها بالغطا أو بأي قطعة من الفويل، وندوق بقى أحلى لحمة ستيك مدخنة معمولة في أقل من نص ساعة، ولا احتاجت شواية ولا احتاجت فحم كتير ولا أي حاجة، والطعم خطير. لو أول مرة تشوفوا قناتي أتمنى تشتركوا في القناة، ولو عجبتكم فيديوهاتي فعلوا زرار الجرس وسيبولي تعليق جميل عشان أتواصل معاكم. وزي ما بنقول كل مرة، استمتعوا.